FM، الكلمة ليك. كان تحكي لنا هكايا شوية على الوالد، est-ce que كان يتوقع التتويج هذايا والجوائز هذوما؟ وشنو قال لك معناتها دوما خذيت الجوائز هذه؟ والله الواحد ما عرفش شنو كان يتوقع ولا ما يتوقعش، انا كيف ما نحكيش. يظل يتفرج كيما الناس الكل في العرض وروح في زاده، ومازال ما قال لي شيء، مازال ما قال لي عدي جمعة شيخ في التتويج نتاعك. كما جمعة الباك. مازلت ماكش conscient برشا بالجوائز هذم؟ جي تو شوي بشوي هكا بدات تدخل الحكاية لمخي، اما نتصور هاو فات الفرحه، تو نرجعوا نخدموا. Cap FM، الكلمة ليك.